سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. مرحبا بكم في فيديو واحد اخر. اليوم عندنا تحلية تاع القارص، الاغلبية يعرفوها بزاف، بنينه منعشه سهلة خفيفة وسريعة، ما تشدش بزاف الوقت. هيا نروحو نديروها كيف كيف. بسم الله. نبداو اولا عندنا مبشور تاع حبات قارص، زوج حبات قارص، نزيدو عليهم 6 مغارف سكر و l'arôme تاع القارص هذه الصفراء، parce que نحسها هي اللي تعطي goût مليح مليح تاع القارص. نديرو هذيك الخليط تاعنا تاع السكر، نزيدو عليه 3 حبات بيض، نزيدو عليه 2 مغارف مايزينا ولا نشا، نخلطوهم مليح مليح بال fouet حتى يتجانسونا هذوك المكونات. نزيدو عليهم نص كاس قارص مع نص كاس ماء باش ما تجيناش هذيك الحموضة طاغية. تقدروا اذا كنتوا تحبوا هذاك ال goût تاع الحموضة ديروا كاس complet تاع قارص. بعد ما درناها فوق النار وعقدت لنا، نهبطوها، نزيدوا عليها مغرف تاع زبدة، نخلطوها مليح مليح حتى تدخلنا هذيك الزبدة في الخليط. الخليط يكون سخون، سما الزبدة مش راح تديكم وقت تذوب. نبدلوا الكريمة تاعنا من الكاسرونه الغامكه واحد اخر باش تبرد لنا بالخف. نديرو لها papier film، نديروه direct فوق الكريمة باش ما دناش هذيك الطبقة تاع القشرة هذيك اليابسة، وندخلوها لل congélateur واحد النص ساعة هكاك تكون بردت لنا مليح مليح. وهنا بعد ما بردت لنا الكريمة تاعنا، كنت تشوف فيها كيفاش تولي، نحطوها في ramequin، نزيدو عليها كاس شونتيي يكون معمر مليح، ونضربوها بال batteur حتى يبيض لنا الخليط، حتى يولي شغل تحسوه بلي تبدل، يطلع ويزيد يولي بيض. نجيبو ramequin ولا طبسي نديرو فيه الحليب، نزيدو له l'arôme تاع القارص باش تجينا تحلية 100% بالقارص، في كل وين تذوقي تلقاي القارص. نجيبو les boudoirs تاعنا نشمخوهم في هذاك الحليب، وشنو ما نطولوش عليهم باش ما يتفتولكمش، كم عارفين les boudoirs ثمثم يشربوا. نستفو هكا les boudoirs تاعنا مليح مليح قدام بعضهم، ونسدو كاع الفراغات باش تجينا طبقه معمره. وكل ما يخلص لكم الحليب زيدوا parce que les boudoirs يشربوا. ومن بعد نجيبو نصف كمية الكريمة اللي خدمناها ونحطوها فوق les boudoirs كطبقه ثانية، نسقموها مليح مليح باش الكريمة تاعنا منظرا ثاني تجينا شابه. ونكملوا الطبقة الثانية تاع les boudoirs، نستفوهم ثاني مليح مليح، ديروا وحده قدام اختها وعمروهم، ما تخلوش الفراغات باش تجيكم شغل كي تقسموها تجيكم معمره كيما راكم تشوفوا. نزيدو نكملوا الكريمة اللي قعدت لنا فوق les boudoirs كطبقه ما قبل الاخيرة. نروحو نديرو الطبقة الاخيرة، نسحقو كاس ماء، ديرو نتوما l'arôme، ديرو مغرف برك، انا زدت نص دارت لي شوية l'arrière-goût تاع شغل مرة، نتوما ديرو غير مغرف وحده. نديرو مغرف سكر ولا مغرف ونص على حسب نتوما كيفاش تحبوا الحلاوة. نديرو مغرف مايزينا، ما تعمروهاش بزاف كيما انا، ونخلطوهم مليح مليح وندوهم فوق النار حتى يولي لنا الخليط كشغل transparent كيما راكم تشوفوا فيه هنا. نحطوه شوية يبرد ولا يدفى، ومن بعد ماشي يبرد تماما باش ما يبسناش، يدفى برك شوية باش نقدروا نحطوه فوق الكريمة تاعنا. نسووهم مليح مليح، والديكور يرجع لكم تفنوا كيما تحبوا. انا درت هكا des rondelles برك تاع القارص ودرناها زيناها، ومن بعد حبيت نحطها في فريجيدير، اما لا درت لها papier film باش ما تجينيش ريحه الفريجيدير ريحه الماكلة فيها. وهنا بعد ما بردت وكانت وجدت، جات ما شاء الله بزاف بنينه خفيفة منعشه، كي نقول لكم منعشه صح صح منعشه. نتمنى تجربوها وما تنسونيش ب j'aime و commentaire. بالصحة والراحة.